عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 893، ونحن لازلنا مع موضوع المعروف، وهنا الحلقة بعنوان المعروف والخير. مصطلح الخير في القرآن الكريم متعدد ومتداخل. يعني في اللسان الإنجليزي أو في اللغة الإنجليزية يقول لك good better than the best. good حسن، better than يعني أحسن من، ذا بيست الأحسن. القرآن الكريم بيستعمل كلمة الخير وتدل الخير بمعنى الحسن وخير بمعنى أحسن من. فهناك تداخل في موضوع الخير في النسق القرآني، لكن هو كله خير وعكسه هو الشر. ربنا سبحانه وتعالى يجعل الخير بمعنى الصلاح الذي يشمل إخلاص الدين والعبادات الله جل وعلا وحده وحسن التعامل بين الناس، كقول جل وعلا في سورة البقرة: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الآية 110 في سورة. وربنا سبحانه وتعالى يقول: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. يعني إذا هنا بقى في العبادات الخير. وربنا سبحانه وتعالى بيتحدث بقى في موضوع التعامل بين الناس في حكاية الوصية: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. يعني إذا عايز يسيب خير، والخير ده يعني يبقى مجرد ما يعمله يكتب في كتاب أعماله، وبعدين طبعا بيظل اللي هو أن يعمل وصية للوالدين اللي هم ورثة وللأقربين اللي هم ورثة. فالوصية للورثة وليست لغير الورثة خلافا للحديث الهجص اللي بيقول لك لا وصية للوارث. وربنا سبحانه وتعالى يتحدث عن برضو الصيام، يقول لك: آمن معرضة ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له. يعني اللي يتطوع خير ربنا يعني بيجعل له خير، بيأخذ هذا الخير. فالخير اللي بيعمله يجد خيرا مقابلا له وأضعافا له في الآخرة. وربنا يقول في الحج: الحج أشهر معلومات فمن فرض فينا الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. فبرضو أي خير بتعمله في الحج ربنا سبحانه بيعلمه ويجازيك عليه. وفي الإنفاق في سبيل الله: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين. إذا بقى أنت بتلاقي كلمة الخير في تطبيق العبادات، في إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة، في الحج، في الصيام، في الصدقة أو الزكاة المالية. ده مفهوم الخير في العبادات. هناك بقى مفهوم للخير اللي هو المفهوم القيمي، يعني القيمة الأخلاقية للخير. وده بقى اللي جاء في موضوع الأمر بالمعروف ولتكن منكم أمة قال لك يدعون إلى الخير. فدعوة إلى الخير يعني معناها أمر بالمعروف ونهي عن المنكر. فبتلاقي بقى هنا العطف هنا هو عطف بيان. يعني ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. إيه هو الخير؟ قال لك: ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. فأنت حين تأمر بالمعروف وحين تنهى عن المنكر وحين تؤمر بالمعروف وحين تنهى عن المنكر هذا هو الخير. ليه؟ لأن المعروف هو الخير وإن المنكر هو الشر. فبالتالي هنا دعوة للخير. وربنا سبحانه وتعالى ما قالش ولتكن منكم أمة تدعو إلى الخير. إيه الفارق؟ ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. يدعون إلى الخير هنا الكلام عن الأفراد، فكل الأفراد يدعون إلى الخير، كل الأفراد يتناصحون، كل الأفراد يتواصون بالحق وبالصبر كما جاء في سورة العصر. لكن لو ربنا قال وتكن منكم أمة تدعو إلى الخير يبقى هي بتدعو الناس اللي بره خارج، وده طبعا مش المفهوم من السياق ومش المفروض، لأن الفعل يدعو جاء مفردا مؤنثا
ليطابق لفظ أمة وهو مفرد مؤنث، على خلاف السياق جاء بالخطاب بالجمع المذكر في مخاطبة الأمة المؤمنة كالشأن في الأوامر التعبدية. يعني لما ربنا سبحانه وتعالى يتكلم على المؤمنين والمؤمنين كأفراد، يقول سبحانه وتعالى: يا الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. الذين آمنوا يعني مين؟ يعني الفرد، سواء كان ذكرا أو كان أنثى. يبقى لما يقول ربنا سبحانه وتعالى: وتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، يبقى الأمة هنا معناها جميع الأفراد. وربنا سبحانه وتعالى حين يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. إذن فرضية صلاة الجمعة فرضية على جميع أفراد الأمة رجالا ونساء. ولما ربنا سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، يبقى هذا الوفاء بالعقود أمر مفروض على جميع الأفراد. ولما ربنا سبحانه وتعالى يقول: يا الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم ولا تعتدوا، ده على الأفراد جميعا. ويا الذين آمنوا الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، ده للأفراد جميعا. فلتكن منكم أمة يعني يدعون إلى الخير، يبقى ده مقصود به كل أفراد الأمة. وبالتالي بقى كما قلنا سابقا ونعيد ونذكر أن مش بقى مجموعة صغيرة هي التي تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، ولا تؤمر ولا تنهى، هي اللي صاحبة الأمر وبتشتغل تبع الحاكم إلى آخره. وخلي بالك ما فيش فيه بقى الجماعة هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر اللي كانت في السعودية عمرها ما تحتج على فسق الأمراء السعوديين، ولا على يعني كل التجاوزات التي تحدث عمرها ما تحتج عليهم على طاق، ولا تملك هذا. هي تحتج على الشعب الغلبان. آه الله سبحانه وتعالى يعني نفهم مما قاله جل وعلا أن قول المعروف والأمر المعروف لا يكون بالتسلط ورفع الصوت، ولكن بالنصح الهادئ الجميل، أي التناجي بالخير. وهناك بقى تناجي بالشر اللي هو إنما النجو من الشيطان، لكن في تناجي بالخير. هو يعني ممكن أنت تنصح صاحبك، مش لازم بقى تقف وتفضحه قدام الناس، لكن لا، أنت تتكلموا بينك وبينه. ربنا سبحانه وتعالى يقول: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن نفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الآية 114 من سورة النساء. يعني أنت لما بتنصح واحد في ودنه، تقول له: يعني أنت عملته ده غلط، ده هذا لا يصح، هذا لا يليق. مش تقف قدامه تقول له: أنت بتعمل إيه وبتسوي إيه والكلام ده. يعني إلا إذا كان واحد يعني بيخطب وبيوجه الكلام بتاعه عموما للناس وينصح الناس ويعظ الناس، وأقول لك أنا أعظ نفسي في المقدمة، ده موضوع تاني. ربنا سبحانه وتعالى قال في صفات المجتمع المسلم والدولة الإسلامية: قال: فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. يبقى الذين آمنوا أول حاجة وعلى ربهم يتوكلون. بعد كده بعد الإيمان والتوكل على الله يصف أفراد هذا المجتمع. يعني ينبغي أن نكونوا مجتنبين لكبائر الإثم والفواحش. قال: والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. وبين بعد كده قال: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. جاءت الأمر بالشورى بين إقامة الصلاة وبين الإنفاق في سبيل الله. يعني مش قال لك إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة مباشرة، ده الموضع الوحيد إذا جاءت فيه الشورى بين الصلاة وبين الزكاة. يعني معنى ذلك أن الشورى فريضة إسلامية ليست بقى يعني إيه لا تصح فيها الاستنابة. يعني إذا أنت كما أنت لا يصلي أحد عنك ولا يزكي أحد عنك، أنت لابد أن تصلي بنفسك وأن تزكي بنفسك. أيضا في الشورى لابد أن تحضر مجالس الشورى بنفسك، ما تبعتش حد عنك. وهو ده بقى المفروض في الشورى الإسلامية اللي هي ليست فيها ديمقراطية تمثيلية أو نيابية، حد ينوب عن الناس. لا، ده هي شورى مباشرة أو ديمقراطية مباشرة، دايركت ديمقراسي. وده احنا نرجو ان احنا نتحدث عن الديمقراطية الإسلامية في وقت تالي إن شاء الله. يعني الله سبحانه وتعالى وصف خاتم النبيين في أواخر سورة التوبة،
سبحانه وتعالى قال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ونحن نتصور أنه عليه السلام كان يأمر الناس بالمعروف وينهاهم عن المنكر بنفس طريقته، بأنه كان رؤوفا رحيما بالناس. فبالتالي كان يراعي مشاعرهم، يعني لا يجرح إحساساتهم، لا يقيم لهم محاكم أو دعاية سيئة، لكن ينصحهم بما يعينهم على تنفيذ الأوامر أو تنفيذ النصيحة. وهذا ما يجب أن يكون عليه يعني الذي ينصح الناس. الذي ينصح الناس قال: اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. يعني أن يكون صريحا في الحق. يعني صريح في الحق يعني إيه؟ يعني لا يسب ولا يشتم، بمعنى أنه أنا لما أقول أبو بكر الزنديق، أنا لا أسبه على الإطلاق، أنا بأصف اللي عمله، لأن اللي عمله ده هو الذي فتح باب تشويه الإسلام وفتح الباب لإنشاء أديان أرضية. أنا مش يعني لا يعني أشتم شخصه، ولكن أنا أظهر صفته. فلما أقول مثلا إن الحسين ده بشر ومات وتحول إلى جيفة، هذا ليس طعنا في الحسين وليس طعنا في، لكن هي حقيقة. لما أقول نفس الأحكام عن النبي، لما ربنا قال له: إنك ميت وأنهم ميتون، ميت يعني أنت ميت وهم خصومك هيموتوا، ثم أنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون، أنت هتخاصمهم وهم هيخاصمونك أمام الله. أنا حين أقول إن النبي مات ومع ذلك مات كما يموت خصومه. إذا كان أبو جهل بقى لسه عايش في قبره وجسده مقدس، يبقى نفس الكلام بقى عن النبي. لكن لا، النبي مات وتحولت جثته إلى جيفة زي أي حد، زي خصومه. لما أقول هذا ليس هذا طعنا في النبي. هنا بقى يعني ربنا قال: فاصدع بما تؤمر. الصدع بالحق أن تقول الحق كاملا ثم تعرض على الناس. ليس في هذا سب ولا في هذا عيب أن أنت تقول الحق، أنت تقول المعروف. وده المعروف إن البشر بشر. البشر بشر، أنبياء أو مجرمين، هم بشر من حيث الجسد. البشر يأكل ويشرب ويتبول ويتغوط وتخرج منه الريح ويأتيه الإمساك ويأتيه الإسهال. فالذي يرفع البشر فوق مستوى الإله سبحانه وتعالى لابد أن تصدع بالحق وأن تقول هذا، وليس في هذا عيب على الإطلاق. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم من حضرة القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.